الحضور الكريم، كل عام وأنتم بخير وسنة سعيدة تنعموا فيها أول حاجة بالصحة والعافية إن شاء الله، بعد ذاك تحقيق كل الأمنيات. نحن يا إخواننا بنقول جعلي، شايقي، حلفاوي، دنقلاوي، محسي، بطحاني، شكري، كاهلي، جموعي، فوراوي، زغاوي، هدندوي، بني عامراوي. ايه فايداني ما دام خلقت خلاف، خلت اخوي عاداني، خلت نبانا يسري للبعيد وداني، يكفي النيل ابونا والجني السوداني. تحية لكل القبائل السودانية يا اخوان، لكن في النهاية نحن بنتسامح، وده اخر سنة وهي طرف للقبائل، والجماعة هبشوا، نهبش حبه كدي، حبه علي خفيف كدي، يعني نكفي بها السنة دي. ده قالوا جعلي جا ضيف لشايقي، الشايقي قال له تاكل شنو؟ قال له والله داير لحم. لحم بيجيها؟ قال له بيجيني. نادى ولده قال له تمش تجيب لك اسمح كيلو حق لحم، تقول للجزار ابوي قال لك ادينا الكيلو السمح. الولد مشى عدى ساعتين وجا راجع، جا فاضي ما جاب ايش. يا ولد وين اللحم؟ قال له والله يابا مشيت للجزار قال لي اديك لحم، قلت له داير لحم سمح، قال لي عندي لحم اسمح من الزبدة، قلت الزبدة ما دام اسمح من اللحم اشتري زبدة. جيت لبتاع الزبدة قلت له اديني زبدة، قال لي عندي زبدة اسمح من العسل، قلت العسل وقت خير منها اشتري العسل. مشيت لبتاع العسل قلت له اديني عسل، قال له والله عندي عسل تخط في خشمك زي المويه، قلت وقت العسل زي المويه، المويه عندنا راقده في البيت اجيبها ليه؟ جيتك فاضي. ابو قال له والله فالح فلاحة عجبتني، لكن الساعتين دي الحمتين بين عيلاتك. قال له لا لا لبست نعلات الضيف. رباطابي عرسوا له بنت عمه بالرجاله 4 سنة لقط في القريشات، داير يعرس، قالوا تعرس بنت عمك، حلف ما يعرسها، قال له انا كان علي دي خليت شين الشنه 6 عيون تحلف تقول بوتجاز فيها شلوفه بطعم الضل في الواطه دي، دخلت لها بزقاق مظلم شافت الشيطان قالت بسم الله الشيطان، قال لها ختفتها من خشمي ده شناته ما بتتقابل. قال لهم ما بعرسها، حلفوا عليه طلاق خيلان واعمام وعرسوها. قالوا له بكره تمشي الخرطوم، قال لهم من هنا ما ماشي، عندي شغل الا قضية وعندي التزامات. قالوا له ده عرس الا تسافر، طلاق سفروه. وصلوا بالليل تاني يوم الصباح قالت لهم هتفسحني، وبتقول فسحوها وهويدا فسحوها هتفسحني. عاين لها كده قال بس استاجر فيها ياخذ الاجر. ساقة وداها حديقة الحيوانات، قالت له ليش شنو هنا؟ وين برج الفاتح؟ وين السلام روتانو؟ وين؟ قال له انا جبتك هنا لحاجتين، الحاجة الأولى تتفسحي، والحاجة الثانية تواصلي الأرحام. ده من هنا العرب ديل عندهم راحة غنم، الغنم ديل حارس اللي هو كلب، الكلب ده شغال له 3 وظائف في آن واحد، بيسرح بالغنم، في غنم ما مشت لها زراعة بناحية بجيبها، إن في غنم ما سرقت بجيبها راجعة، 3 وظائف شغالين الكلب ده. قوم يا الكلب موت، قال لناس الحل ما بجيني في وفاة كلبي، إن ماتت أمه أنا ما بجيه. وصلوا الخبر للعمدة في الحلة، قال لي يا أخي الزول ده قال كده قال كده، قال له نشبه كلبه بأماتنا، أنا ما بخلوه. العمدة زول صعب وزول صارم، ركب لك حماره وزول فارش في الصيوان. وصلوا الخبر قال لي العمدة زعلان منك. نزلت العمدة من الحمار كده، الود بتاع الكلب ده طلع ذكي، قال له ابويا العمدة الكلب ده امبارح جاني في النوم، قال لي كان جابوك العمدة اديه 10 غنمايات. العمدة قال لي الفاتحة كلبه كلب من كلاب الجنة. ودي متزوجة 8 سنة ما حصل يوم قالت لراجلها كلام شين، الكلام اللي بتقوله له ده في مسلسلات تركية لازي ألوان، كلام رومانسي، كلام بس راجل سمح، راجل ظريف، راجل لبيس، راجل نظيف، راجل معطر، راجل راغي. 8 سنة ما حصل يوم قالت له كلام شين، قال لها أمنيتك شنو؟ قالت له بس وديني الحج. مشى حججها وجات راجعة كرامة زي الليل وباكر ما شاء الله، الناس دي كلها جات. 3 يوم ما قالت له كلام سمح، بس تعايل ليه وعايل ليها. قال لها الكلام السمح داك وين؟ قالت له بري حجيت طانا بكذب. وجعلي وشاقي متزوجين اخوات، التعامل بتاع النسيبه دي مع الجعلي. ما خدت الشايقي ده في حسابات الاجتماعية النسايبيه دي. اي شيء الجعلي عمل، الجعلي فعل، الجعلي ترك اصحابه، قال لا شايقي نسيبت دي كسرها تلج بس وديها برا السودان، ولا اهتم بها كده. كان عندها مناسبة حقت ولد ولا بنت، قالوا عندها مناسبة بنتها الصغيرة. الشايقي جاب لي تور قدر الليل وباكر خدت لي المناسبة، قال لها دي يعني نسيبتي مساهمتي في عرس بنتك الصغيرة. الجعلي جاب لي عتود، ولا عتود عتيد، عتود ما تامي، خدت قال له عنده مشاركتي. العرس تم، النسوان يعني شمرنا، ها ان شاء الله الناس يتغدوا يتكفوا، قالت لهم يتكفوا، اكان ما عتود الجعلي تور الشايقي كان خزنا. ودعي عايش شديد، مشى للدكتور قال له ما ركب بكر، قال له فيها جبل السايد ده هنا، فجأة تيجي يم السر هنا، فجأة تجي بالسايد اليمين من داخل الجهاز الهضمي عشان يقرب له المسألة التشخيصية ويعرف المرض اللي في بطنه ده شنو. قام الدكتور قال له انت اكلت شنو؟ ومجنقر قدو قدو هالوك باكومبا تبش اقاشه ملهكول ملهمرس كجيك اسيدة مدينة هلبة اناناس. الدكتور قال له بس ده الاناناس ده، انت لما اكلت الاناناس ده فتحت العلبة قريت تاريخ الانتهاء، قال لي بلا هي علبة بيفتحوا. يا اخوانا زمان عندنا حبوباتنا ليه لما نيجي نسلم عليك بيخطنا التوب في يدين كده ويسلم عليك وبدنقرن. هسه كان ماشي في الشارع يعرفوك لابس شنو شايل شنو، بالحيطة بس بالحيطة، رادارات شغالة. والله زمان تسلم على ما بتعاين في وشك. فواحدة من حبوباتنا ديل ودوها محو الامية بتقرا، الاستاذ بيدرس فيهم في السبوره بيكتب دخل خدر، يقول دخل خدر بتدنقر راسه بتغطي وشها، هذا راجل ما بتقدر تعاين تاني، خدر دخل خلاص تغطي وشها. خرج خدر ترفع توبه، دخل خدر تنزل التوب تاني راجع، خرج خدر ترفع التوب. رجعت البيت ولدها قال لها يوم ادوكم شنو؟ قالت له ودمو خدر خلانا نقرا خش وما ركب.